السلام عليكم، مساء الخير البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم جبت لكم هذا ال box تاع box الحب كما راهم يقولوا في الفيسبوك والاخر. المهم فيه mini cake وفيه هذوك les magnums وفيه شوكولا محشيه. نبداو اول حاجة ب la génoise، نوجدوها هي الاولى ونخليوها طيب ونخدمو حوايجنا الاخرين. عندي ثلاث بيضات، قرصة ملح، la vanille، 30 غرام سكر عادي، وهنايا الفرينة درت مش 30 غرام سكر، 90 غرام، كل بيضة ب30 غرام، والفرينه نفس الشيء، كل بيضة ب30 غرام فرينه، يعني 90 غرام. كيما شفتوا البنات نخلطها غير من فوق لتحت، نخلط كلش هذاك السكر السع مع البيض حتى يولي خليط رغوي هكا يجيكم ابيض، وبعد نزيد الفرينة بالتدريج، نصفيها ونخدم من فوق لتحت. هنايا ونحط هذيك la génoise، نحطها في four هكا 170 درجه برك. المهم 10 دقائق نحيوها البنات، تخدم لكم زوج mini cake. هنايا جبت عجينة السكر، كتبت عليها بال cure-dent، كتبت هكا حب وقصيتها، وراح نستعمل هذا باش نزين به les chocolats. والتلوين تاع هذيك عجينة السكر درت بالملون الذهبي، راني درت لكم فيديو كامل عليه وينه اللي نستعمل وكيفاه تخلطوه. المهم كلش هذوك البقايا البنات فتتهم، زدت لهم شوية من la chantilly ومن شوكولا هذيك السائلة à tartiner، مكسرات، درت شوية لوز وجوز. عندي هذا ال moule تاع القلوب هذو، درت فيه الشوكولا، درتها على زوج طبقات، يعني درت طبقه حطيتها في المجمد وزدت طبقه واحدة اخرى. نحشي بهذاك الخليط اللي درتو ونزيد نقفلها بالشوكولا ونحطها في المجمد. كي تنحيوها راح يكونوا شوية فيها هذوك الزوائد، نحيوهم بالموس. هذا مكان تكونوا وجدتوا هذا القلوب. استخدمت هذاك ال moule اللي نعته لكم ثاني، نعمرو بالشوكولا ونحطو يجمد ونحيه، ها هو كي ونفس الشيء لونته بال nacré هذاك ال doré. لصق هكا شوية شوكولا ونديرو من فوق، هذا هو الشكل. هنايا les magnums البنات، شوفوا الاولين راني استعملتهم بطريقة وين glacيت الشيكولا يعني من فوق، بصح احسن حاجة باش تجي الحبة متحوفه ديروا الشوكولا في ال moule يا بعد حطوها تجمد ومن بعد عمروهم، حطوها الساعة تجمد، كي تجمد الشوكولا عمروها بالحشو تاعكم وديروا هذاك العود هذاك وقفلوهم. هنايا استعملت هذا ال moule تاع السيليكون. شوفوا البنات، ندير الساع شوي شوكولا بيضاء ومن بعد نعمرو بالشوكولا اللي كنت لونتها بالملون اللي نعته لكم خاص بالشوكولا باللون الاحمر. هنايا بعد ما خليتها شوية بردت، المهم خليوها، من الافضل تخدموها نهار قبل البنات، وبديت نخدم فيها بال chantilly. ال chantilly ديما البنات العبر بعبر ما بعبر شونتي، الماء نقصولو شوي حق صبع، ولا مثلا نص كاس شونتي نص كاس ماء ونقصي صبع. ديما نشربها ب sirop، خدمتو ب نص كاس سكر بكاس ماء وخليوه يغلي 10 دقائق، طفيو عليه. تقدروا تشربوها ثاني بحليب ولا المهم اي حاجة. كيما شفتوا البنات ندير طبقه نشربها وندير شونتي وندير لها شغل حفره هكا في الوسط، ندرت فيها ال chocolat à tartiner وندير فيها المكسرات والحشو، تقدروا يعني ديروا الحشو اللي بغيتوه. ونبدا هنايا بعملية التغليف تاع الكيكه و lissage تاعها. المهم ديروا طبقه مليحة هكا شوية تاع الشونتي وحطوها تبرد شوية وتبداو تليسيو. لازم البنات تليسيو، يعني يكون عندكم الصبر. وديما نقولكم ديروا هذيك العملية تاع تجيبوا ما سخون بزاف تحطوا فيه هذيك ال spatule اللي تخدموا بها، امسحيها في حاجة وبداي تليسي بها، راح تعطيك نتيجة يعني تهبل. هنايا البنات بالعاني خليت هذوك الحواف الفوقانيين طالعين شوية. استخدمت هذاك الورق الذهبي درته لهم من فوق، من تحت درت لها الدبله وحطيت هذيك الكلمة تاع حب، هذيك تاع سميوها لي عجينه السكر. هنايا كيما راكم تشوفوا حطيت هذو les serviettes وهذوك المغارف. هاو القلب كيفاش خرج البنات. وديروا هذو الدبلات الحمر ومنا ومنا راكم تعرفوا. بالنسبة للسعر البنات تقدروا تحسبوه حتى 160 180 هكا. اذا ما درتوش les canettes هذوك تاع الغازوز ديروها هكا 160. كيما نقولوا نحسبوا مثلا ال mini cake ب80 ولا 100، و les magnums ب15,000 الوحدة. هذو 10,000 مع الباطه مع الحوايج كل. المهم تخرج لكم في جواي هكا 160 180، وانتم زيدوا ديروا حسابكم مليح كيما بغيتو تحسبوها. هذا هو ال box، هذه هي الطلبيه تاع اليوم، انا حسبتها ب180. ان شاء الله تكون عجبتكم la vidéo، والسلام عليكم ورحمة الله.